الحمد لله منشئ الأمم ومبيدها، أحمده سبحانه شاكرا طائعا، وأستعينه وأستغفره عابدا خاضعا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له موحدا مخلصا، وأشهد أن سيدنا ونبينا عبد الله ورسوله، بعثه ربه بدين الحق داعيا وهاديا، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما كثيرا دائما متواليا. أما بعد، قال جل وعلا: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. معشر المسلمين، إن الدماثة وحسن الخلق هي اللغة الإنسانية المشتركة التي يفهمها كل أحد وينجذب إليها الكريم ويحسن الإنصات إلى الحكيم. وإن ديننا دين الإسلام عبارة عن قواعد السلوك ومعايير الأخلاق وآداب التعامل. وإن الإسلام عبارة عن عنوان الرقي الحضاري ومعلم من معالم السمو الإنساني، فيه توجيهات وتعليمات ما يبني شبكة واسعة من العلاقات المتينة مع الدائرة الأسرية والمجتمعية والدائرة الإسلامية الأوسع ثم الدائرة الإنسانية الأشمل. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا وأحسنهم خلقا. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أحب أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة فلتأته منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر وليأتي إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه. وهذا عرض لبعض ما حفلت به السيرة المصطفوية والهدى المحمدي والسنة النبوي من أنواع المعاملات والتوجيهات المختلف الطبقات والشخصيات، وفي معاملته مع أهله وفي سلوكه عليه الصلاة والسلام بشرا من البشر يفلي ثوبه ويحلب شاته ويخدم نفسه، وكيف وهو المصطفى الهادي البشير وصفاه ربه بقوله عز وشأنه: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وكان في مهنته عليه الصلاة والسلام فإذا حضرت الصلاة خرج إلى الصلاة، وكان يقول عليه الصلاة والسلام: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. كما حرض الإسلام على الأخلاق كذلك يحرض بحسن التعامل مع الصغار والخدم، فإن مفردات التعامل مع الصغار قبلة حانية وحضن دافئ ولعب بريء. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يقبل صبته الحسن رضي الله عنه فقال: أو تقبلون أطفالكم إن لي 10 من الولد ما قبلت أحدا منهم. وكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا سمع بكاء الصبي وهو في الصلاة خفف مراعاة لأمه أن تفتتن. أما التعامل مع الخدم والأجراء والعمال فيجسده تمام التجسيد. وعن أنس رضي الله عنه قال: خدمت النبي صلى الله عليه وسلم 10 سنين والله ما قال أف قط ولا قال لشيء لما فعلت كذا وهلا فعلت كذا. وتأملوا هذه الحادثة مع أنس رضي الله عنه. خرج أنس رضي الله عنه في حاجة لرسول الله صلى الله عليه وسلم فرأى الصبيان يلعبون في السوق فانشغل معهم. يقول أنس: فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم قد قبض بقفاي من ورائي فنظرت إليه وهو يضحك. وأما المعاملة مع غير المسلمين ترى فيها من صنوف التسامح وحسن الجدال وضروب العفو والصفح ما لا ينقضي منه العجب. وكان النبي صلى الله عليه وسلم وحين قيل له ادع على المشركين فقال: إني لم أبعث لعانا
وإنما بعثت رحمة. وأحسن الشاعر في قوله: وإنما الأمم الأخلاق ما بقيت، وإنما الأمم الأخلاق ما بقيت، فإن هموا ذهبت أخلاقهم ذهبوا. دين يشيد آية في آية، دين يشيد آية في آية، لبناته السورات والأضواء. الحق فيه هو الأساس وكيف لا، الحق فيه هو الأساس وكيف لا، والله منزله هدى وضياء. أحبتي في الله، فإليكم ميزانا لا يختلف، ومعيارا لا يطفف. أحبوا لغيركم ما تحبون لأنفسكم، وأكرهوا لغيركم ما تكرهون لأنفسكم، وأحسنوا كما تحبون أن يحسن إليكم، وارضوا من الناس ما ترضونه لأنفسكم، ولا تظلموا كما لا تحبون أن تظلموا، وافعلوا الخير مع أهله ومع غير أهله، فإن لم يكونوا من أهله فأنتم من أهله. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.